مركز النجف، وكانت الشيوخ العشائر والعلماء ايد بايد، وما قاوموا العلماء الى مو العشائر وياهم. اذا العلماء ما يقومون بقراعينهم وكتبهم، قاموا بسلاح العشائر، الشيوخ العشائر، وما فيهم عبد الواحد السكر، والشيوخ العشائر الموجوده والعشائر المحيطه بكل المحافظ. روح ابوك اكمل كلامي. تفضل يا تفضل بعد ما حد شاف. قال لي ليش جدك ما يخلون له تمثال؟ وانا اريد احكي، حاطين لي صراحه، وانا مو اقدح شخص. السعدون في قلب بغداد سوى السعدون، قتل نفسه انتحر، سواء تخبر او ما تخبر هو غيرك لكنه عبد الواحد آل سكر الحق يقال غير الموازين. 14 من السجون والمعتقلات ومن نفي بالضبط. وبالوقت اللي كانت بريطانيا ما تغرب الشمس عن مستعمرات، وما كانت تسمح الواحد يضرب طالب يسمي نفسه حتى الكاميرا ضد يعني سنوات الآخر. ومع ما في قام وضحى وجاب ملك وما خذ سلطة. وكل الرجالات الوطنية أو غيرهم من يقومون بحركة والله يكللها بالنجاح، يستلمون الحكم، ومن خلال الحكم هم يديرون دفة الحكم. عبد الواحد اجوا وقالوا له، قال لا احنا اللي علينا كملناه وحررنا بلادنا ونجيب الناس اللي هي تسكن، فما نريد نصير عكار. بس احنا يحكم اجى عن طريق وطني لازم. قلت له والله احنا نمشي مسافرين حتى انا من كتلت يسمونها مطر اللوز، وهذا بطواب اليمن. انت عندك تكاتبك، انت كاتب. لا لا هذا بطواب اليمن اليشان، اول ما تجيبون عليه النظيف هذا بطواب قاموا يضربونهم من الناس يسمونه بطواب. قاموا عليه رخيص شتى الغنمه وسوانه شتى البيوت. ماكو واحد حكم البلاد هسه وطني حتى يقتدي بروح الوطنيين اللي هم قاموا وضحوا.